بسم الله. थोड़ा हट हकीम भाई थोड़ा सा زي الخاص، وهذا الزي الراجستاني يلبسونه سكانه. وعندنا يعني زي الفتيات الخاص للمناسبات موجود، وكذلك عندنا زي للنساء للمناسبات خاص عندنا موجود، وكذلك زي العادي للنساء، زي المناسبات للرجال عندنا موجود. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. تمام كده صح. هذا من متى؟ سنة كم؟ يعني قديم جدا، لكن يعني